اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات وإنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إننا عبادك وأبناء عبادك وأبناء إمائك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منهما إلا خيرا وأنت أعلم بهما منا. اللهم إن كانا محسنين فزد في إحسانهما وإن كانا مسيئين فاغفر لهما واجعلهما عندك في أعلى عليين واخلف على أهلهما في الغابرين وارحمهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا